يا ذيب لو كنت تسألني فأنا ما شكيت، ما حدني جوع لو أن الليالي جياع، عويت من مرقبك وأنا مكاني عويت، ما هو من أجل اللقاء ولا من أجل الوداع، سراك جوعك وأنا بهموم قلبي سريت، ما بين عضة شفاه وبين طقته أصباع، ساري مدور الحاجة بس ما قد لقيت، وانتهى مدور متاع وما لقيت المتاع، عليت يا ذيب وأنا من مصابي عليت، ونضاق صدورنا في فجوج ربي وساع، عليت يا ذيب وأنا من مصابي عليت، وانضاقت صدورنا في فجوج ربي وساع. ويا ذيب لو حدتك دنياك ولا احتديت في الخدع، طبع الثعالب يا حميد الطباع، والجوع ما هو بعيبي لانت ما قدريت، والبخل ما هو بمن عاد الطويل الذراع، والليل جلباب من يسريه من دون ليت، والسوق يعطي علومه من شرابها وباع، وان كان الايام ما جت لك على ما بغيت، لي وقت يا ذيب وانا والليالي صراع، امشي مع الدرب لين اتعب وكان ما مشيت، وارجع مع الدرب نفسه والرفاعه الرفاعه، احكام الاقدار تمشي شئت ولا ابيت، واهل الحكم قالوا ان ما من مذله نفاع، اخذت من تجربه الايام لين اكتفيت، لين الزمن حط عن بعض الوجيه القناع، واخذت يا ذيب منك وانت مني خذيت، اشياء تفيد المهاجم والوسط والدفاع، مني تعلمت معنى الصبر اذا ابتليت، ومنك تعلمت كيف اوقف وقوف الشجاع. سلام الذل وجيه، وسلامتك صح لسانك شاعرنا.